بيان من الفريق أركان حرب محمد نجيب قائد عام القوات المسلحة إلى الشعب المصري الكريم. بني وطني، إتماما للعمل الذي قام به جيشكم الباسل في سبيل قضيتكم، قمت في الساعة 9 من صباح اليوم السبت 26 من يوليو سنة 1952 الموافق 4 من ذي القعدة سنة 1371 بمقابلة حضرة صاحب المقام الرفيع علي ماهر باشا رئيس مجلس الوزراء، وسلمته عريضة موجهة إلى مقام حضرة صاحب الجلالة الملك فاروق الأول تحمل مطلبين على لسان الشعب. الأول أن يتنازل جلالته عن العرش لسمو ولي عهده قبل ظهر اليوم، والثاني أن يغادر قبل الساعة 6 من مساء اليوم. وقد تفضل جلالته فوافق على المطلبين، وتم التنفيذ في المواعيد المحددة دون حدوث ما يعكر الصف. وإن نجاحنا للآن في قضية البلاد يعود أولا وأخيرا إلى تضافركم معنا بقلوبكم وتنفيذكم لتعليماتنا وإخلادكم إلى الهدوء والسكينة، غير أنني أتوسل إليكم أن تستمروا في التزام الهدوء التام حتى نستطيع مواصلة السير بقضيتكم في أمان. ولي كبير الأمل في أنكم ستلبون ندائي في سبيل الوطن. وفقنا الله إليكم ورفاهيتكم، والسلام. فريق أركان حرب محمد نجيب قائد عام القوات المسلحة.